السلام عليكم البنات خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيات. راني وليت معكم بفيديو اللي تحبوهم. ما تنساوش تعملوا اشتراك البنات اللي مازال ما داروش، وفعلوا الجرس كيما راه يبان معكم، وما تنساوليش اللايك للفيديو حنوناتي باش تدعموني شويه كيما راني نعاون فيكم. عاونوني شويه ربي يخليكم. الاخت الاولانيه معنا هايليك حطت هاد لابوسيت وحطت هاد لونسامبل 400 الف بور لابوسيت 400 الف بور لونسامبل. اللي عجبوها تتصل بها في هذا الرقم، وكل شيء لي فيديو حتى الاخير محطوط فيهم كامل لي ديتاي. البنات من فضلكم ما تطولوليش بزاف لي فيديو تاعكم كي تصوروهم، وحطوا فيهم كامل لي ديتاي. ما بقيتش نحكم تصور غير اللي فيهم لي ديتاي، كل شيء لي ديتاي، نيميرو التليفون وكل حاجه محطوطه فيهم. هاوليك حنوناتي، ومن فضلكم حطوا لنا حوايج شويه يكونوا يعني شويه ملاح، وام حددوهم وكامل. باسكو راهم يبعثوا لي واحد التعليقات يا البنات ما خلاو لي راكي تحطي في الشيفون وما تحشميش ومن المهم الله المستعان. انا درتها لوجه الله باش نعاون خواتاتي، وهذاك اللي كان. انا مازالني معكم الى الدقيقه الاخرانيه ان شاء الله. ما تنسونيش بالدعم تاعكم، نحبكم بزاف بزاف. J'ai une veste, voilà, j'ai une veste grise, très peu, voilà, très peu portée, coton 100%, venue de France. Voilà, fait une fermeture éclair dans le cou, voilà, avec des scratchs et fermeture éclair double, plus le scratch, la grise et blanc, voilà. Pour un enfant à peu près de 14-16 ans, voilà. Je la vends à 3500 dinars. Vraiment venue de France. Salam alaikum. Voilà, j'ai une veste taille S noire venue de France, jdida, jamais portée. Voilà, regardez, elle est rouge et noir. Je fais il y a plusieurs poches et tout. Pour toujours un enfant de 14 ans à peu près. Elle est, je ferai. Voilà, très jolie, jdida, qui puisse profiter à notre enfant. Salam alaikum. Voilà, j'ai une veste, t'as un enfant à peu près de 14 ans, taille S, voilà, gris, ما لبسهاش بزاف باسكو كبر بالخف عليها. Voilà, je la vends à 150 000, négociable. Je vous laisse le numéro de téléphone. Voilà, voilà, merci. Goudas tout cuir, pointure 41, voilà, fabrication locale, mais quelque chose de très très solide. Voilà, on le vend à 5000 dinars. Ou le prix terreau c'était 7000 dinars. Inch'Allah négociable. Voilà. سلام خياتي، عندي قش للبيع، ندير لونسومبل جين لاج 3 ans، جيلي، جوبان، بستي. راني طالبة فيهم 50 3 بياس. عندي هادو تاع دراري لاج 5 سنين 6، 20 عندي هادو كيف جيلي سروال جين تاني 5 6 سنين 20 وهاد القمجة تانيت. عندي السراول تاع بنات 20 سروال، هذا 3 ans، هذا عام وزيادة، هذا عام، هذا عامين أطوال. وهادو جين هادوما 30 000، 3 ans. هذا كيف نيميرو تليفون. السلام خياتي، عندي قفطان للبيع ملبوس 2 فوا برك، البري تاعو 1,800,000 وفيه مساعدة نساعدكم ان شاء الله. وهاو النيميرو تاع التليفون 05 40 86 78 01. السلام عليكم خياتي، عندي تاني هاد لاكاب للبيع لا طاي 38 40 في البلون، مخدومه كامل بالعقاش على ما.
حاجة شابة للعرايس، راني طالبة فيه 1,600,000 وفيه مساعدة بإذن الله. هذا الظهر ديالو مخدوم بيان شارجي شباب، حاجة شابة. فيه لاكو من تحت. اللي يهمها الامر اتصل بيا في الرقم 0541 99 72 22. مساعد خياتي باذن الله. مساء الخير عليكم. عندي هاد الجبه تاع الفرقاني ما كنت تشوفوا مخدومه، هادو لي مانش تاعها مخدومه بالمجبود، خدمه اليد. تلبس عريضه، تلبس من 42 حتى ل 46. اللي انتريسي تعيط لي في 05 54 64 28 75 ومرحبا بها. السومه تاعها 1,800,000 وفيها مساعده ان شاء الله. السلام. عندي هاد العبايه، هاي الخدمه تاعها. هذه تلبس من 42 حتى ل 46 كما كنت تشوف فيها عريضه مخدومه حتى لتحت. هاي الخدمه تاعها تجي دوبلي كاع من الفوال، ويجي الخمار تاعها لاصق فيها. دوك ندورها لكم تشوفوها من اللور. هاي ليك كما كنت تشوفوا. هذا الخمار ديالها، هاو الخمار تاعها مخدوم، هاو الخمار تاعها يجي لاصق فيها، وهي تجي كاع كما كنت تشوفوا كاع مخدومه كاع حتى لتحت. هذه راني طالبه فيها 450، انا شريتها 950. لبستها يا ربي 2 خطرات ولا 3. راكم تشوفوا فيها مازالها جديده. اللي انتريسي تعيط لي في 05 54 64 28 75 وفيها مساعده ان شاء الله. صح. السلام خواتاتي. عندي هاد الجبه كتشوفوا فيها شابه بزاف، العطاي تاعها والخدمه تاعها كتشوفوا فيها. تشوفوا لي مانش تاعها كيفاش مخدومين. ها يجوا كاع مشتيين هكايا. الخدمه تاعها بزاف شابه كما كتشوفوا. لا مانش دوبلي، اللي ما تحبش تلبس عريان ميم لا مانش تاعها لي دوبلي كامل حتى لتحت كما كتشوفوا. ومن الفوق فوال مخدوم، وعنده لا دوبلي تاعي بيج من تحت، هو مارون نيغر من الفوق. عطاها غفلي هذاك لو بيج اللي تحت لو فوال. اللي عجبتها تتصل فيا ب 05 54 64 28 75 وفيها مساعده ان شاء الله. يعني طالبه فيها 180، واللي تعيط لي ان شاء الله ندير لها بخي. سلام. عندي هاد القفطان لي كولور تاعو بزاف شابين، قماش شباب قضيفه الهواء كما كنتوا تشوفوا. ويجي دوبلي من الداخل بالباج، يجي دوبلي فيه دي بيل كولور. لي مانش تاعو يجوا على هكا من تحت مخدومين. لاطاي تاعو كيما راكم تشوفوا، لاطاي تاعو ال ان شاء الله تكون تبان هكا. يلبس راني طالبه فيه 200,000. اللي انتريسي تعيط لي 05 54 64 28 75. صح. سلام. عندي هاد الروبا نبيعها شابه بزاف، وتلبس لي غران تاي 44 46 كيما راكم تشوفوا فيها بزاف شابه. قماشها كيما راكم تشوفوا فوال، يعني غسلي ولبسي. فيها لا دوبلور وفيها جلال هنايا 3 جلالات، زوج وواحد جاي فوق لا دوبلور. هاد الروبا تلبس 46، فيها لا فيرميتور اكلير هنايا في الجنب كيما راكم تشوفوا. لا فيرميتور اكلير هايليك. طالبه فيها 200,000.
اللي انتريسي تعيط لي وفيها مساعده ان شاء الله. تعيط لي في 05 54 64 28 75. ميرسي. مساء الخير خياتي. عندي تاني هاد البدرون تاني ملبوس خضرا. قماش تاعو بريمي شوا، الدونتيل تاعو كيمتليه. لو بري تاعو 800 و لا طاي تاعو 46 44 46.